وكيف غادي نتكلموا كذلك معك دكتور عماد على الناس اللي في هذه الفتره كيعانيوا من نوع من السعال او الكحبه، وهي راها واحد لاتو ما يسمى بون تو سيش بالفرنسيه. يعني واحد السعله اللي كتكون شويه ناشفه، والانسان تيحس بها ماشي من الصدر، جايه فقط على مستوى الحلق، بحال الا شي حاجه واحله في الحلق. والناس سواء بالنسبه للكبار او الصغار اللي كيتشكاو منه انها شويه كتزاد في الليل مع النوم. فبدايه واش هاد الكحبه هذه في اغلب الحالات كتكون كحبه اللي ناتجه على حساسيه؟ ف 60% كتكون ناتجه على حساسيه، و40% كتكون في بدايه ديال البرد، ان الانسان كيبداه البرد وما يسمى باللاغانجيت، يعني كيولي واحد الالتهاب بسيط ديال الحنجره. الا ما داواش بحال هادشي اللي عندي هذا الصباح شويه فإلا ما داواش كيتحول يعني من بعد الحلاقه كيتحول لامور اخرى. عطينا الدواء دكتور عماد. مرحبا فباش نتغلبوا على هاد الكحبه هذه، باش نحاولوا يعني نبردوها، غادي ناخذوا الكاليبتوس اوراق، اذا الكاليبتوس مطحون، وغادي ناخذوا البابونج لا كامومي، جوج ديال المواد. الكاليبتوس انه مضاد للبكتيريا ومضاد للطفيليات، والبابونج لا كامازون اللي فيه هي مضاده للحساسيه. وهكا كنكونوا دايرين واحد العلاج مركب مضاد للحساسيه ومضاد للبكتيريا. وهنا كنركز لان دابا يلاه باديه، اذا هنا يمكن لنا نتغلبوا على البكتيريا بالمواد الطبيعيه. الكاليبتوس كناخذوا نص معلقه صغيره ديالو، يعني هكاك عشبه تكون مطحونه، نص معلقه صغيره ديالو. والبابونج كناخذوا معلقه كبيره. هذا الخليط كامل كنخويو عليه كاس كبير ماء مغلي ونخليوه حتى يطلق. اذا ملي كيطلق كنصفيوه وكنشربوه من الليل. كنداوموا عليه مده ديال 15 يوم فقط. ففي 15 يوم كتبرد هذيك الكحبه، وحتى الا كانت ولا غانجيت ولا واحد الالتهاب بسيط على المستوى ديال الحنجره ديالنا كيهمد وكيبرد وما كيبقاش هذا المشكل هذا. وبالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه في هذه الحاله، واش كيخص ايضا مرافقه هاد السعله هذه بنوع من لي كورتيكويد او من لي زانتيبيوتيك؟ نعم، فدائما العلاج الطبيعي هو علاج مساعد وعلاج مقوي. اذا كما كنقولوا حنا سينرجيك، يعني يساعد من تقويه المفعول ديال الدواء. نعم. فاذا كانت الحساسيه والانسان عنده الحساسيه مولف كياخذ الدواء، ياخذ الدواء ديالو. وهذا قلنا حنا في الليل، يعني كيبغي الناس الانسان منها مساعده ومنها كتعاون حتى داك الدواء باش كيقضي مزيان. نعم.